جلاش حلو، بس هنعمل جلاش حلو بايه؟ بالكاستر، صح؟ ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ورقه جلاش وكاستر احنا عاملينهم مبردينه في طبق عشان يبقى بارد معانا، وطبعا الصينيه اللي هنلف فيها، ومعانا سمنه بلدي، سايحين سمنه بلدي. ماشي. هندهن الصينيه السمنه كده. طبعا ال الكاستر عاملين فيه ايه بقى؟ حاطه فيها نسبيج وجوز الهند، جوز هند يعني اي مكسرات موجوده عندنا. خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا بقى كده ايه، هنبدا مع بعض هنشوف. طبعا لو كان ده في الفريزر كان الجلاش في الفريزر. بسم الله الرحمن الرحيم. كان المفروض انا فتحته حطيته على ايه، على مكان واسع شويه، بس مش مشكله. هي سهله وبسيطه جدا. هي اللي هي عباره عن ورقتين، هما الورقه بتتقسم اتنين منها لنفسها لانها ايه، سهله خالص جدا اهي. هنجيبها على بعضها تاني اهي. فيها ايه؟ السمنه. لو ما فيش سمنه بلدي مش مشكله، سمنه بلدي على فكره يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي سهله جدا. نبدا نلف لفه عادي اهي اهي. مركزه معايا يا فرح؟ سهله جدا. بس ورقه الجلاش متقطع معايا ليه بقى؟ لانها ناشفه، بس ان شاء الله هتبقى جميله اهي. هي المفروض الصينيه اللي معايا دي هي اللي انا هسوي فيها. المفروض ان انا هعمل على مكان تاني، المفروض ان انا اعمل على الرخامه نضيفه اصلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي اهي يا فرح، شايفاها؟ اهي كده حجمها حلو قوي، حجمها كده جميل اهي. بس انا بقى هعمل على حاجه تانية، هعمل على مكان تاني وارص في الصينيه هنا. خلاص. دي الصينيه اللي احنا هنرص فيها. احنا ممكن الرخامه بتاعتنا نضيفها. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. السمنه برضو سمنه تاني. هي على فكره سهله جدا، وكل الناس حتى البنات اللي لسه متجوزين جديد ولسه ما يعرفوش يعملوا اي حاجه بيعرفوا يعملوها. تعرف تعملها يا فرح؟ ايوه. على فكره بقى ممكن تعملي مهلبيه بلبن، مش لازم كاستر. هي المشكله ان انا ما كانش عندي لبن النهارده، فعملت ايه؟ الكاستر. سهله جدا اهي. طبعا بتكون مولعين الفرن، او حتى لو مولعينه اصلا لو مش مولعينه هي مش محتاج درجه حراره كبيره. وطبعا ده بتسقى شربات، اللي هو القطر بتاعه، اللي هو الشربات اللي هو كوبايتين السكر وكوبايه الميه مع الليمونه. سهله جدا اهي، مش محتاجه حاجه. وخلاص بكره ان شاء الله الفيديو التاني اللي هنعمله ان شاء الله بكره هنعمل ايه؟ درام محشي ورق عنب. وانا بسلق اللحمه اهي، وريني كده يا فرح عشان تبقى موجوده عندي على بيات. يبقى بكره انا بعمل اللحمه، بعمل المحشي بكره، اقدر ايه احطها في من تحت في المحشي ان شاء الله. ان شاء الله هنعملها برضو وننزلها على طول. بس ربنا يكرم يا رب. والفيديو ده انا بهدله نور حبيبه قلبي، هي اللي عملت القناه بتاعتي، ولكل بناتي، كل بناتي عندي 11 بنت. بسم الله الرحمن الرحيم. على فكره طعم البتاع ده حلو قوي يا فرح. وعلى فكره الفكره دي بتاعت فرح، فكره الكاستر دي، لان ما كانش عندي لبن ودورت في الفريزر. انا دايما ببقى عين اللبن مش عارفه مش لاقياه. بس ده احنا بقى ايه
بنعمل اي حاجه كده بنصرف نفسنا. انا عايزاكم بقى تدعموني كده وتعملوا لايكات وحاجات من دي، يعني تشجعوني. بسيطه وسهله جدا، تبقى حاجه حلوه كده في البيت جميله. ممكن ما نعملش الورقه كلها على فكره، ممكن نعمل مثلا نصها ونعمل نصها حادق، نصها باي حاجه تانية كده يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن نحشيها برضو لو عندنا مهلبية بلبن عادي، ممكن نحشيها اي حاجة موجودة عندنا في البيت بتتحشى بيها، اي حاجة، اي حاجة في البيت بتتحشى بيها عشان تبقى مقفولة من ناحيتين. سهلة يا فرح صح؟ اهم حاجة الطعم. احنا عملنا الشربات بتاعها، حطينا فيه نص ليمونة وكوبايتين سكر وكوباية مية وفانيليا بعد ما خلصناها في الاخر. اقفلي بقى يا فرح نكمل وبعدين نبقى ايه نرجع تاني ليها علشان هي نفس الطريقة. خلاص كده خلصت خلاص. بس احنا عندنا مثلا جلاش اهوت متقطع برضه هنستفاد بيه، يعني هنعمل بيه اي حاجة اهو. وعندنا لسه مثلا كاستر هنلف واحدة بس وهندخله الفرن. طبعا اكون مولعين الفرن درجة حرارته العادية، يعني مش محتاجين درجة حرارة عالية ولا حاجة. اهي اهي بس ده كل اللي احنا بنقوله. بس تعمليها هنولع الفرن بس وندخلها بس شوية. ايوه هو انا. بسم الله الرحمن الرحيم. كده خلاص طلعت من الفرن اهي. هنسقيها بقى ايه، الشربات بتاعها اهو قبل ما نحطها في طبق التقديم. ان شاء الله تبقى جميله ان شاء الله. عايزينها تبقى مقرمشه كده، تبقى حلوه. الصينيه سخنه. نحاول بس نقلبها كده اهو من تحت لفوق لغايه ما نبقى نقدم عشان تشرب الشربات من تحت لفوق كده كده اهو. اهو بسم الله ما شاء الله جميله جميله اهي، وطعمها يبقى يكون جميل برضه. ممكن على فكره نبدل الحشو بتاعها، ممكن نحشيها اي حاجه، اي حاجه موجوده. بسم الله ما شاء الله. لما تتقدم هتبقى حلوه. وممكن نرش عليها سكر ايه بودره لو احنا محتاجين، مش محتاجين خلاص. هنقدمها بقى في طبق التقديم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ركزي على التقديم يا فرح. بسم الله ما شاء الله. انا ممكن اسيبها شويه بس انا عايزاها تبقى ايه، مش عايزاها طريه قوي، عايزاها تقرمش كده، تقرقش كده واحنا بناكلها. دي بقى هنحطها في طبق لوحدها دي، بحيث ان هي ايه تكون لوحدها كده اهي. بسم الله ما شاء الله، انا احسن نازل منها قد ايه اهي. ممكن بقى نرش عليها ايه، جوز الهند، ممكن نرش سكر بودرة لو احنا عايزين نرش، بس هي كده جميله. وبألف هنا، متنسوش بقى لايك وشير وحاجات من دي يعني. باي.